وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. الله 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 الله، جميل جدا. الله الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. الله. ومن كفر فإن الله غني حميد. الله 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 الله، لفت عليك يا مولانا. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. الله الله الله، جميل. الله الله. يا بني لا تشرك بالله. الله الله. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الله الله. جميل يا أستاذ. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. ما شاء الله. الله الله الله. ومن كفر فإن الله غني حميد. الله الله. بطل بس اللعبة بس، بيعلي وطي يعلي وطي، بطل اللعبة، اتركه خلاص، سيبه اتركه.
اتركه كده كفى. جيد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. تكبير تكبير. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. ومن كفر فإن الله غني حميد. الله الله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الله أكبر. تكبير يا مولانا ما شاء الله. ووصينا الإنسان بوالديه. الله أكبر. جميل ما شاء الله. جميل جميل. الله الله الله. ممتاز يا أستاذ. ووصينا الإنسان بوالديه. الله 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 ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله. الله الله جميل. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. نعم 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 إن شاء الله إن شاء الله. نعم يا مولانا. سبحان الله. الله الله الله. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. الله أكبر. تكبير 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 ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله. جميل جدا يا أستاذ. ممتاز ما شاء الله.
ووصينا الإنسان بوالديه ووصينا الإنسان بوالديه. الله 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 الله، وقف جميل. الله الله. حملته أمه وهنا على وهن. الله الله، يا سلام. الله الله الله. وفصاله في عامين. الله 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 الله. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. الله الله، تكبير تكبير، ما شاء الله. حياك الله يا أستاذ، ما شاء الله، ملك المكامات، حرك القلوب، ما شاء الله. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله، نعم يا أستاذ، نعم نعم، مقتضى الصبر، ما شاء الله عليك. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله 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 الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واتبع سبيل من أناب إلي صلى الله عليه وسلم. واتبع سبيل من أناب إلي. ما شاء الله عليك. الله الله الله. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم
تعملون يا بني ما شاء الله ما شاء الله. نعم يا بني ما شاء الله. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها سبحانك يا رب. أكبر. الله أكبر الله أكبر. سبحانك يا رب. الله الله الله. إن الله لطيف خبير. نعم الله لطيف خبير. نعم يا مولانا. نعم. يا بني أقم الصلاة. الله جميل جميل. الله الله الله. أقم الصلاة وأمر بالمعروف. الله ما شاء الله. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. الله ما شاء الله. واصبر. نعم واصبر. الله الله. واصبر على ما أصابك. الله ما شاء الله عليك. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. الله ما شاء الله ما شاء الله. تكبير. حرك ممتاز جيد. تكبير. ما شاء الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. إن ذلك من عزم الأمور. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. الله تكبير. جميل يا أستاذ. الله الله الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. جدا ما شاء الله. اتقن جيد ما شاء الله. لا فيها واحد بس ارمي. جميل جميل ما شاء الله عليك. شكرا.
إن ذلك من عزم الأمور. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. الله ما شاء الله. يا أستاذ الله يفتح عليك. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله عليك. لعبرة لعبرة. الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء الله. الله. بناها. ما شاء الله. أستاذ جيد جدا. تكبير. أستاذ. الله جميل يا أستاذ. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 عليك. إن في ذلك لعبرة. الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله مقام الصلاة. ما شاء الله عليك. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء الله. بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. تكبير. حرك ممتاز. لن يقرأ أمثالك إلا أمثالك. الله ما شاء الله. جميل. العفو. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله عليك. الله جميل جدا. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. الله. إن في ذلك لعبرة. الله. لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء
وسمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. ما شاء الله الله أكبر الله أكبر كبير. ما شاء الله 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 الله. عليك يا مولانا جميل جدا. جواب ما شاء الله. الجواب مقام الصلاة. جواب الجواب ما شاء الله. الله. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. سبحانك يا رب سبحانك يا رب. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله جيد. سبحانك يا رب ما شاء الله عليك. نعم ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها. نعم نعم ما شاء الله ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها. نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما شاء الله. بارك الله. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. الله ما شاء الله جميل ما شاء جدا الله. يا شيخ. جميل الله يفتح عليك. جميل جميل الله الله جميل. فإذا جاءت الطامة الكبرى نعم يا مولانا. يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الله لا إله إلا الله. سلم سلم لا إله إلا الله. يا رب يا رب يا رب. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله ممتاز ما شاء الله عليك. نعم ما شاء الله. نهاوة نهاوة ما شاء الله. نعم يسألونك يسألونك عن الساعة أيان مرساها
فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر. ما شاء الله. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله. الله الله الله. جواب مميز جدا. جميل. ان شاء الله الان جواب ان شاء الله. يسألونك نعم نعم النبي صلى الله عليه وسلم يسألونك صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يسألونك عن الساعة أيان مرساها. أيوه ما شاء الله. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر. الله أكبر. ممتاز. مميز جدا. الله الله ما شاء الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. جميل يا قمات. استاذ. جميل جميل جدا. ما شاء الله عليك. الله يبارك فيك. بارك الله في عمرك يا استاذ. الله يحفظك. إنما أنت منذر من يخشاها. الله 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 الله. سلام. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. لا إله إلا الله. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا مولانا. الله الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله أكبر. ما شاء الله. حلاوة تكبير. عذبة جذابة رائع. جميل. ما شاء الله. جدا يا استاذ جدا ما شاء الله. أشكرك شكرا. بارك الله يا استاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم
أقسم بهذا البلد. الله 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 أستاذ ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله تكبير. لا إله إلا الله. ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله عليك. الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب أن لم يره أحد. لا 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 إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله. ما شاء الله. ألم نجعل له عينين الله أكبر. ما شاء الله مميز. ولسانا وشفتين ما شاء الله. وهديناه النجدين. ما أجمل هذا الوصف. فلاقتحم العقبة. الله ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. الله الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. تكبير تكبير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عذبة ممتاز جدا. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. جميل جميل. ما هذا الجمال ما شاء الله. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم. ما شاء الله ما شاء الله. ألم نجعل له عينين الله ما شاء الله. ولسانا وشفتين الله الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله. الله الله. جميلا جدا يا أستاذ. بارك الله.
فك رقبة فك رقبة الله الله فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة إن شاء الله. يا سلام. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله رائعة جذابة. لفت عليك لفت عليك مولانا لفت عليك. عفوا شو اسمه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله أكبر. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر الله أكبر. جميل. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله الله. ثاني مرة ثانية إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. قام حرك ممتاز. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله عليه وسلم. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر. ما شاء الله. الله. الله الله الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. ألم نشرح لك صدرك. صلى الله عليه وسلم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله. راية. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اقرأ إن شاء الله. اقرأ إن شاء الله. إن شاء الله. حاضر. الله أكبر. الله الله الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان
الإنسان في أحسن تقويم. الله كبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا يا أستاذ. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر نعم الله. فلهم أجر نعم الله الله فلهم أجر غير ممنون. الله ما شاء الله. الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. لا إله إلا الله. كبير. الله أكبر كبير. ما شاء الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله. لا إله إلا الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله. الله. ولله الحمد ولله الحمد. الله الله ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله أكبر. الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. الله أكبر. الله. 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 الله أكبر. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. كبير. الله أكبر. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم
وسلم. صدق الله العظيم. الله أكبر. الفاتحة. الله عليك. الله الله الله. جزاكم الله خيرا. نشكركم شكرا جزيلا. بارك الله فيكم. हम तमाम हजरात के निहायत ही मशकूर हैं। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। बाहर से आने वाले मेहमान अगर यहाँ जहाँ क़याम करना चाहते हैं उनके लिए इंतज़ाम है। इंशाअल्लाह सुबह इंशाअल्लाह यहाँ क़याम करके सुबह तशरीफ़ ले जा सकते हैं। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।